بونجور تو الموند، بونجور لي في صافا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا كاملكم بخير على خير ويلقاكم الفيديو ديالي باحواج جدا ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم واحد لو بلا اولا واحد لا غوسيت اللي فريمون كنحماق عليها وكتعجبني بزاف بزاف، اللي هي لازانيا بالفيون داشي باللحم المفروم، اللي غنشارك معكم بواحد الطريقه اللي سهله ونهائيا ما تجيكمش معقده. نهار تجربوها ما غاديش تستغناو على هذه الطريقه ان شاء الله. اول حاجه كنحتاجو اللي هي الورق ديال لازانيا، اللي كاين صراحه ماركات وكيختلفوا. المهم كاينين ماركات اللي معروفين وفريمون كي لابا ديالهم كتكون زوينه. تاني حاجه كنحتاجو اللي هي العطريه، مليحه، بزار، خرقوم، سكنجبير، وشويه ديال التحميره، ومعلقه ديال الزبده، ونص كنوره. انا درت واحد نص كنوره تماك، والبصله مفرومه اولا مقطعه هكا مشلضه، ولا زارب دو بروفانس. بالنسبه للزبده والدقيق والحليب لا بيشاميل، والكفته بطبيعه الحال، وبيغي الطوماط. هادشي اللي كنحتاجو. اول حاجه الورقه د لازانيا كنحطوها هكا ابار، كنديروا في المقله ديالنا معلقه ديال الزبده، وكنديروا كذلك معلقه ديال الزيت، وكنشوحوا البصله ديالنا مزيان مزيان. كنزيدوا عليها فريمون البصله تكون مشلضه مزيان. بغيتو ديروا ربيع ديروه، انا درت هنايا غير شويه ديال لي زارب دو بروفانس. غنزيدوا عليهم كذلك العطريه ديالنا اللي فيها الخرقوم والتحميره وسكنجبير والملحه والبزار. بغيتو ديروا شي الكمون ديروه. انا عندي نص ضامات البنه غير زدتها اختياري، بغيتو تزيدوها زيدوها. المهم كما قلت لكم كنديروا البصله ديالنا والعطريه كامل في المقله ديالنا، يتشحروا مزيان مزيان، يتقلاو مزيان، ونزيدوا عليهم الكفته كذلك ونغطيوهم ونخليوها طيب مزيان مزيان. ابري كنزيدوا لا بيغي طوماط اولا صوص طوماط الا كنتم مقادينها في الدار، يكون اختيار. وصافي هادشي اللي كاين. هنايا حبيباتي في هذه اللقطه كنشارك معكم الطوجي اللي درت للغدا. فريمون واحد الطاجين كيجي زوين هكا عادي بشويه ديال اللحم ديال المعزي وخضيره بحال هكا، كيجي فريمون زوين. هنايا لازانيا كنت كنقادها على حساب العشاء، غير حاولت نسبقها حيت كنت عندي ما نقضي صافي، وحاولت نسبقها هكا باش تجيني سهله لوقت العشاء. غير نسخنها وصافي ونحطها، وصدقوني البنات كتجي اكثر من رائعه. انا ما كنسلقش نهائيا لاباط، غادي نشرح لكم كل شيء بالتفاصيل باش تجيكم ناجحه. اغلبيه البنات ما كيزعموش يديروها، كتجيهم معقده، كيقولوا لا غنبقاو نسلقوا لي بات ديالها، الورقه ديالها غنسلقوها غادي تهرى لينا، غادي تقطع لينا، غادي نلقاو مشكل هكا. نقادو صوص طوماط ونقادو ثاني لا بيشاميل، وفريمون غادي نوريكم طريقه اللي ان شاء الله غتجربوها ما غاديش تستغناو عليها، غتبقى تجيكم سهله وبزاف.
هنايا حبيباتي كنوجد لا بيشاميل اللي هنايا احتاجيت تقريبا ايترو لا روب ديال الحليب. درت 3 معالق كبار ديال الزبده و3 معالق كبار ديال الدقيق. تقدروا تنسموا بشويه ديال السكنجبير ولا شويه د الملح ولا اللي بغيتو ديروا نص ضامه ديال البنه. انا ما درت والو حيت غادي ندير فريمون واحد لا كونتيته كبيره ديال الفرماج فيها. وديجا لاصوص ديال الكفته مالحه، يعني ما بغيتش نزيد الملوحه اكثر من القياس. اول حاجه كندير هي كنديروا واحد الطبقه ديال لا بيشاميل في التحت، حيت انا قلت لكم ما كنسلقاش نهائيا، وغادي تشوفوا معايا في لا فيديو كتجي بحاله مسلوقه وكتجي فريمون طيبه ديال بصح، نهائيا ما كتكونش قاصحه. شوفوا معايا الكفته فريمون كتجي معلكه ومعسله، كتجي طيبه مزيان. كنخليها حتى كتشرب ليا مزيان لاصوص طوماط. كتبقى المهم كتبقى فيها واحد لاصوص كتجي عاقده، ما كتكونش ناشفه. لا بيشاميل حاولوا البنات نعطيكم بعض الاسرار باش تجيكم هكا ناجحه. البيشاميل تكون سايله نهائيا، ما تكونش عاقده، تكون فريمون سايله، ما تجيكمش معجنه عاقده، حيت غادي تنشف، غادي تشد في راسها. ديجا هي اللي غادي تعاوننا باش يطيبوا لي بات. وتخيلوا معايا ان لي بات كيطيبوا في واحد البنه ديال لا بيشاميل، يعني ما مسلوقينش، طيبين بحال قلتو طيبين في الحليب، ويعني طيبين في لا بيشاميل. دايوغ البيشاميل مقاده من الحليب، كيجيو بنانين ديال بصح. تقدروا تاكلوا غير هكا لي فوي ديال لازانيا بوحدهم. كنديروا طبقه ديال لا بيشاميل. هنايا عندي المول ما مربحش، عندي هكا ماشي كاري شويه، ماشي مستطيل دايوغ، عندي داير من القنات، يعني بحكم ديجا ولفت نطيب فيه لازانيا كنهرس هكا طريفات باش تجيني الورقه هي. تقدروا تخلفوها، ليكم الاختيار. غير واحد الحاجه هنايا كنديروا كما قلت لكم طبقه ديال لا بيشاميل، كنديروا شي ديال لاصوص هكا، وكنديروا شي فيها اللي فيها لا فيون داشي، نرشوا شويه الفرماج، نديروا كذلك طبقه ديال لا بيشاميل، وكنبقاو غاديين هكا على هذه الطريقه كما بين لكم كلشي في الفيديو موضح. بالنسبه حبيباتي للطبقه الاخيره كنديروا الورق ديال لازانيا، كنديروا طبقه هكا تكون سخيه ديال لاصوص بيشاميل وصافي، ما كنديروش الكفته نهائيا. وكنديروا واحد لا كونتيته كبيره ديال الفرماج. من بين الحوايج اللي باش تجيكم لازانيا ناجحه تكون الكفته زوينه وتكون كثيره، وتكون كذلك صوص بيشاميل كثيره، والفرماج ضروري. راكم تعودتوا عليا وراكم عارفين باللي كنستعمل لي 3 فرماج اللي كنتقدى ديما واللي كنستعمل بزاف في الوصفات ديالي، اللي هما الادام والمازدام والموتزاريلا. الادام اللي راكم عارفين كاملين هو الفرماج حمر. هادو 3 فرماج ديجا شرحت لكم بلي ديتاي كيفاش تقدروا تاخذوهم وكيفاش تقدروا تختاروهم في الفيديو اللي درت ديال لايكيش. نهائيا ما كنستغناش عليهم، وكيعطيونا يا البنات واحد التعليقه رائعه. عقلوا معايا الادام والمازدام والموتزاريلا، حاولوا تشريوهم هكا في لي غران سيرفاس، تشريوهم غابي كيجيو ناقصين، وراكم عارفين ديجا شرحت لكم. نتمنى ترجعوا لديك لا فيديو باش تفهموا اكثر. ديما خذوا قولوا للبنت اللي كتكون تماك ولا اللي كيكون، قول لهم عطينا الموان شير في الادام والمازدام والموتزاريلا، زعما الناقص في الثمن، حيت كاملهم بحال وكاملهم كيديروا نفس الخدمه. وصدقوني البنات هاد لي 3 فرماج كيعطيو واحد التعليقه رائعه وخطيره، وكذلك واحد البنه. صراحه كنستعملهم بزاف في رمضان ومن غير رمضان العام كامل. واللي كيذوق لي بلا كيقول لك فريمون هاد الفرمج زوينين، اشنو هما اشنو دايره وهادي. المهم كنعطيكم هكا بعض الاسرار، نتمنى انني نكون كنفيدكم. وصافي هذه هي الطبقه البنات الاخيره. هاد الطريقه باش كنخدموا هكا. وما تنساوش انا ما كنسلقش الورقه اللازانيا، وصدقوني كتجي اكثر من رائعه.
بنات شاط ليا لهكا شويه ديال لاصوص ودرت واحد المول فردي بحال هكا ديال يوسر بيرسون وصافي. هنايا بعد ما كنخرجها من الفران شوفوا البنات راه فريمون طايبه. كندخل هكا فيها الموس طايبه لاباط غير كنحاول نغطيها بالالومنيوم مزيان وكندخلها الفران. كنشعل الفوق والتحت كنديرها في الوسط ديال الفران. كندير على 160 حتى 170 ما كنفوتهاش. وكتشد لي تقريبا ما بين 35 حتى 45 دقيقه ديال الوقت ديال الطياب. الا تعطلت راه فريمون 45 دقيقه وكتجي طايبه ديال بصح. وكنبريزونطيها بحال هكا كتجي اكثر من رائعه. نتمنى انها تنال اعجابكم وتجربوها وتقولوا لي في لي كومونتير كي جاتكم. وانا متاكده انكم الا جربتوا هذه الطريقه نهائيا ما غاديش تستغناو عليها. من الان فصاعدا تبقاو تجربوها ونهائيا ما كتكرفسوش فيها ما كتعذبوش ما كتسلقوا ما والو.